ما هاللواض للغمامة، يا مرحبا بالنشامة، اخوان شام الكرامة، في شرق شبه الجزيرة، ويا زين بدع المعاني في سبقكم يا لثاني، شايش وزف التهاني، مبروك فوز الجزيرة. ويك الظفيري. محل واد للغمامة، يا مرحبا بالنشامة، اخوان شام الكرامة، في شرق شبه الجزيرة، ويا زين بدع المعاني في سبقكم يا لثاني، شايش وزف التهاني، مبروك فوز الجزيرة. محل واد للغمامة، يا مرحبا بالنشامة، اخوان شام الكرامة، في شرق شبه الجزيرة، يا زين بدع المعاني في سبقكم يا لثاني، شايش وزف التهاني، مبروك فوز الجزيرة. 50 من الدار الحين من غير فحص وتحليل، ومضمرين حلاحيل يبون سبق الجزيرة، يا من عنيت وتحدى سيف الأمير المفدى، من دوحته ما تعدى والسيف سيف الجزيرة. 50 من الدار الحيل من غير فحص وتحليل، ومضمرين حلاحيل يبغون سبق الجزيرة، يا من عنيت وتحدى سيف الأمير المفدى، من دوحته ما تعدى والسيف سيف الجزيرة. وكم من كبود اضطرتها خيمات كم مكسرتها، واللي نوى شوشرتها قد شوشرتها الجزيرة، وكم واحد قد تعنى ما جت على ما تمنى، وفي مرقده ما تهنى من هول فعل الجزيرة. وكم من كبود اضطرتها وتيمات كم مكسرتها، واللي نوى شوشرتها قد شوشرتها الجزيرة، وكم واحد قد تعنى ما جت على ما تمنى، في مرقده ما تهنى من هول فعل الجزيرة. يا ليتكم ما عنيتوا، يا ليتكم ما شريتوا، ما دامكم قد دريتوا ذا الشوط فيها الجزيرة، ونبقى قرابات واحباب وجيران واخوان واصحاب، لا شك بنحرق الاعصاب من اختصاص الجزيرة. يا ليتكم ما عنيتوا، يا ليتكم ما شريتوا، ما دامكم قد دريتوا ذا الشوط فيها الجزيرة، ونبقى قرابات واحباب جيران واخوان واصحاب، لا شك بنحرق الاعصاب من اختصاص الجزيرة. لا شك بنحرق الاعصاب من اختصاص الجزيرة. لا شك بنحرق الاعصاب من اختصاص حصريا الجزيرة. لقناة ويك الظفيري.